السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في الفيديو الجديد الخاص بلي فيديو اللي كنا بديناهم ديال كونتابيليتي دي سوسيتي. دونك في هذا الفيديو غادي يكون الفيديو بارتي 7 من كونتابيليتي دي سوسيتي، وغادي يكون اخر كا في الشابيتر ديالنا، الشابيتر ديال لا كونستيتيسيون دي سوسيتي. دونك بعد ما شفنا لي كا الاخرين، شفنا لو كا نورمال، ليبيراسيون نورمال، شفنا ليبيراسيون انتيسيبي، شفنا ليبيراسيون افيك روتار، شفنا ليبيراسيون قلت من بعد ما شفنا لي 3 كا. دونك هذا غادي يكون اخر كا في الشابيتر ديال كونستيتيسيون دي سوسيتي اللي هو لو كا داكسيونير ديفايون. دونك لاكسيونير ديفايون من بعد ما كدير لو كونساي دادمينستراسيون كيدير لابيل ديال لو ريست ديال لو كار او لا على حسب لو ريست اللي بقى. دونك لي زاكسيونير كيجيبوا لينا لي زاسوسيي ديالهم او لا اللي كيجيبوا لينا لي زابور ديالهم، الا واحد لاكسيونير اللي ديكلاري ديفايون، يعني واحد لاكسيونير ديفايون يعني ما قدرش يجيب لينا لي زاكسيونير ديالو، يعني مشى بحالو بصيغه اخرى. دونك نبداو بهاد لوكا ديالنا. دونك لوكا داكسيونير ديفايون، باش نعطيكم الاختصار ولا واحد خلاصه يعني على لاكسيونير ديفايون، يعني كيفاش كنديروا لو جورنال ديالو اي لي كالكول ديالو، وباش ان شاء الله من بعد نخدموا واحد لي اكزامبل اولا واحد لابليكاسيون بالكوريجي ديالها باش نفهموا هاد لاكسيونير ديفايون. دونك l'actionnaire défaillant, la comptabilisation de la défaillance d'actionnaire se fait en 4 étapes. يعني la comptabilisation d'actionnaire défaillant كدار بربعة ديال لي زيتاب. اول حاجه يعني من بعد ما كنديرو دوك لا بروميس سي لا كونستاتيسيون اي لا رياليزاسيون دي زابور، دونك داكشي يعني كنديروه في الاول، عاد كتجي هاد لي 4 ايتاب ديال لاكسيونير ديفايونس. دونك اول حاجه كنديروها هو كنديرو لا كونستاتاسيون دو لا ديفايونس. اول حاجه كنديرو لا كونستاتاسيون. شنو كنعنيو بلا كونستاتاسيون؟ يعني كيقول لنا واحد الجمله في ليكزارسيس، كيقولوا لنا بلي واحد لاكسيونير اللي ديكلاري ديفايون، يعني ما غاديش يجيب لنا داك البار ديالو ولا لي بار اللي جايين. دونك داك المونطون اللي خاصنا في داك لابيل اللي دارت لا سوسيتي هو اللي كنديرو ليه لا كونستاتاسيون. كيفاش كنديرو ليه؟ كنديبيتيو لاكسيونير ديفايون، هذا لاكسيونير ديفايون 3468، وكنكريديتيو اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي، وكنديرو هنايا المونطون كونستاتي، يعني داك لوكار اللي خاصنا، داك لوكار اللي دارت ليه لا سوسيتي لابيل هو اللي كنديرو هنايا داك لوكار. مثلا لا سوسيتي دارت لابيل مثلا 100,000 درهم، دونك في الاخر جاب لينا جات لينا دخلت لابونك غير 90,000 درهم، دونك خاصنا واحد 10,000 درهم. ديك 10,000 درهم هي اللي كنديرو هنا. من بعد كنديرو اللي بيلي اللي هو لا كونستاتاسيون داكسيونير ديفايون. من بعد كتجي دوزيام ايتاب اللي هو لا فونت دي زاكسيون، يعني من بعد ما كتقول لينا اللي ديكلاري ديفايون، دونك كتجي كيقول لك فواحد الجمله اخرى في ليكزارسيس، مثلا كيقول لك بلي ان لا سوسيتي باعت لي زاكسيون ديال داك السيد اللي دار الديفايون، يعني كتبيع لي زاكسيون ديالو لواحد اخر غادي يدخل معنا، يعني غادي يعوضو. دونك في هاد لوبيراسيون هادي كنديبيتيو لا بنك، يعني الفلوس كيدخلوا لا بنك، وكنكريديتيو اوتر كونت داسوسيي ديبيتور، وكنديرو هنايا المونطون اللي بعنا بهم دوك لي زاكسيون، يعني كنديرو هنا المونطون. الا قالوا لنا مثلا لي تيتر سون فوندو دو مثلا 20,000 درهم، دونك كنديرو هنايا 20,000 درهم. الا قالوا لنا بري يونيتير كنديرو بري يونيتير فوا النومبر دي زاكسيون اللي عند داك السيد.
دونك مفهومه هاد لوبيراسيون. وكنديرو في ليبيلي لا فونت دي زاكسيون. من بعد كتجي لا تخوازيام ايطاب اللي هي لي شارج على لاكسيونير ديفايون. يعني من بعد ما كتبيع لا سوسيتي دوك لي زاكسيون، دونك غير خصها ولا بدا ترد دوك الفلوس لاكسيونير اللي دار ديفايون. وباش ترد هاد الفلوس لداك لاكسيونير غير خصها تحيد واحد لي شارج، شي شارج. يعني مثلا بعت لي زاكسيون ديالو ب20,000 درهم، دونك ديك 20,000 درهم غادي نحيدو منها واحد لي شارج ولا واحد لي فخي وي سيرفيس بونكير اكسيتيرا، وغنرجعو ليه الباقي. من بعد غادي تجي هاد لوبيراسيون. دونك هنايا في هاد لوبيراسيون كنديبيتيو لاكسيونير ديفايون بالكود ديالو، وكنكريديتيو انتيغي اي برودوي اسيميلي اي بيا، كنكريديتيو، وكنكريديتيو فري بوستو اي تيليكومونيكاسيون. اولا كاينين دي بروف اللي كيديروا لي كونترولين، ولكن زعما نفس الحاله. غير كاينين دي بروف اللي كيديروا لي كونت الاخرين، بحال مثلا كيديروا سيرفيس بونكير ايطاتي فيا ريكوبيرابل اكسيتيرا. وهادشي على حساب البروف وعلى حساب لا فاكولتي. دونك ابخي ملي كنديروا هاد لي زيكريتور كندخلوا هنا لي مونطون. يعني انتيغي اي برودوي اسيميلي، يعني هادي كتعني لانتيغي دو روتار. يعني كنحسب لو روتار، كنحسب لو طو دو روتار كيعطيوها لينا في ليكزيرسيس. دونك كنديرو داك لو مونطون كونستاتي هنايا، كنضربوه في داك لو طو دو روتار اللي غالب الاحيان كيكون 12%، وكنضربوه في النومبر دو جور. النومبر دو جور يعني من داك لا دات دو ليبيراسيون حتى لا دات دو فوند دي تيتر. يعني من لا دات فاش دخلوا الفلوس لا بنك حتى لا دات ديال لا فون ديال دوك لي زاكسيون. يعني كنحسبوا النومبر دي جور كنقسموه على 360، وكنديروا المونطون هنايا. لي فري بوستو راه كيعطيوها لينا في ليكزيرسيس. من بعد كنديروا هذا زايد هذا باش يعطينا لاكسيونير ديفايون شحال لي شارج ديالو، وهذه كتسمى لامبيتاسيون دي فري دو ديفايونس. ابخي ما كنديروا هاد لوبيراسيون كتجي لوبيراسيون ديال السولد. باش نحسبوا السولد نرجعوا السولد لاكسيونير ديفايون. دونك هنايا بعت لا سوسيتي لي زاكسيونير ديالو بالمونطون اللي قلنا 20,000. دونك 20,000 خصها تحيد من هاد لي شارج هادو لي طو دانتيغي هي الفري بوستو. دونك كتحيد منهم هاد لي فري هادو، هاد لي شارج هادو، والباقي كتعطيه لاكسيونير ديفايون. دونك كنديبيتيو لاكسيونير ديفايون وكنكريديتيو لا بنك. يعني الفلوس خرجوا من لا بنك بالمونطون بالمونطون ديال الفونت موا لي شارج. دونك هاد لوبيراسيون كتسمى الفيرسمون دي سولد à l'actionnaire défaillant. دونك هادو هما لي 4 ايطاب اللي خاصنا نديروهم ولا بدا باش نحسبوا السولد ديال لاكسيونير ديفايون. دونك دابا اولا في الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوفوا واحد ليكزامبل اولا واحد لابليكاسيون بالكوريجي باش نفهموا مزيان هاد لوبيراسيون اولا هاد لوكا ديال لاكسيونير ديفايون لي تري امبورطون بزاف. دونك نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.